أسعد الله أوقاتكم بكل خير. الدكتور عماد. سنتحدث في هذه المرة عن السعال التحسسي لدى الأطفال. ما هو السعال التحسسي لدى الأطفال؟ هو عبارة عن نوبات سعال حاد مفاجئ تحدث لدى الأطفال في سن مبكرة، تستمر لفترة تتراوح من دقائق إلى ساعات أحيانا حسب شدة الحالة. السعال جاف لا يترافق مع البلغم، ويكون شديد وبوتيرة متزايدة ومفاجئ. الأسباب قد تكون روائح مثل روائح الطعام أو العطور، أو حتى الروائح التي تستخدم لتعطير الثياب عند الغسيل. قد يكون السبب هو الدخان عند الأشخاص المدخنين في البيت، وقد يكون السبب هو الصوف في حال كان الطفل يستخدم أسرة عليها فرشات من الصوف، حيث أن هذا الصوف يطلق الأغبرة الدقيقة جدا التي لا ترى بالعين المجردة، والتي يمكن أن تسبب نوبة من السعال التحسسي عند الطفل. أما في فصل الصيف فكما هو معروف يمكن أن تحدث نوبة السعال التحسسي نتيجة غبار الطلع، وخاصة في فصل الربيع، حيث أن هذه الفترة من السنة التي ينتشر فيها غبار الطلع بشكل كثيف في الجو في الهواء هي الأصعب بالنسبة لهؤلاء المرضى الذين يعانون من سعال تحسسي، والمرضى الذين يعانون من الربو. أما بالنسبة لعلاج نوبات السعال التحسسي لدى الأطفال، لا داعي للقلق، ففي أغلب الحالات تتراجع هذه النوبات من السعال التحسسي مع النمو شيئا فشيئا، وتقل حدة وشدة ومدة هذه النوبات إلى أن تزول تماما. أما عن طريقة العلاج، فإن أهم عنصر في علاج هذه النوبات هو معرفة السبب الذي يؤدي إلى إطلاق نوبة التحسس والابتعاد عنه. ثانيا، يمكن استخدام بعض الأدوية مثل مضادات الحساسية أو مضادات الهستامين، وفي بعض الحالات يتم وصف الموسعات القصبية وحالات البلغم في حال ترافق السعال مع بلغم والتهابات. وفي حال كانت هذه النوبات شديدة وتتكرر بكثرة لدى الطفل، فلا بد من استشارة طبيب الأطفال في هذه الحالة، وغالبا ما يتم وصف موسع للقصبات. أما ما أنصح به شخصيا في هذه الحالة هو استخدام ما يسمى بجهاز الرذاذ أو جهاز التبخير، حيث يمكن استخدام الماء المقطر أو المصل الملحي، السيروم الملحي يسمى في بعض البلدان NaCl، أو حتى الماء المقطر يوضع في هذا الجهاز ويتم تبخير الطفل به، حيث يقوم هذا الجهاز وهذه الأبخرة التي تخرج بترطيب القصبات الهوائية وترطيب البلغم، ويساعده في تجاوز هذه الحالة الحادة التي يعاني منها من السعال الحاد. يمكن في بعض الحالات التي لا يستفيد فيها الطفل على الماء المقطر نقوم بإضافة السالبوتامول إلى الماء المقطر، وهو دواء معروف بأنه موسع قصبات ويستخدم في المشافي بكثرة. وبالنسبة للذين لا يعرفون هذا الجهاز، سأقوم بوضع رابط في صندوق الوصف لشراء هذا الجهاز من الأمازون. طبعا جودة هذا الجهاز ونوعيته وقوة دفع الهواء منه تختلف، ويتبع هذا الاختلاف اختلاف في السعر. تشخيص نوبات السعال التحسسي لدى الأطفال غالبا ما تكون صعبة،
لأن الطبيب عندما يفحص الطفل خارج وقت النوبة يكون فحص الطفل طبيعي جدا، ولا يسمع الطبيب أي تشنج قصبات. أما أثناء حدوث النوبة فغالبا ما يكون الطفل في البيت، وربما عندما يصل إلى المشفى تكون نوبة السعال هذه قد ذهبت، حيث أن استنشاق الهواء أيضا يساعد على تراجع نوبات السعال التحسسي أحيانا. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا المقطع عن نوبات السعال التحسسي لدى الأطفال. نشكر لكم متابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم بخير.